السلام عليكم الخوت، كيف بخير؟ يعني خوتي، دابا هاد الخدمة اللي كنخدمو كتكون خدمة ديال الكشاف، وهادي هي الخدمة ديالها. من ورا هاد الخدمة كتخدم biceps. biceps الخوت هي اللعبرة، كنطلعو وكنزلو بشوية. كتبغي vraiment هادي هي الخدمة ديالها، كتخدم بالطريقة بشوية باش كتخدم الاخوان بهاد الطريقة. من ورا هاد الخدمة ديال الخوت خدمة ديال الصدر، وهذا احسن خدمة اللي كتعجبني بزاف. هادي نطلعو بشوية وكنزلو بشوية وكنركزو على ال position والراس الخوت، ما كنزعزعوش الاخوان، كنبقاو غاديين بشوية تنكملو ال série ديالنا. vraiment هاد الخدمات هادو هما الخدمات اللي صحاح، الخدمات الاخرين غير تخربيق اخوتي. ديال الخدمة الصحيحة خوتي، هذا احسن position كيعجبني الصراحة.